أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، ہم آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ پلیز سبسکرائب مائی چینل۔ ناظرین کرام، آج ہم انشاءاللہ تعالی سید الاستغفار کی دعا کو سیکھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انت ربی، اللهم أنت ربي، لا إله إلا أنت خلقتني، لا إله إلا أنت خلقتني، اللهم أنت ربي، لا إله إلا أنت خلقتني، وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي ذنوبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، لا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي ذنوبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.